السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا سلسله الفيديوهات الخاصه بتلخيص فصول الروايه ديالنا الاولى لا بواط ا ميرفي، وبالضبط غادي نخدموا على شابيتر 5. غنديروا تلخيص لهذا الفصل هذا، وغادي نشوفوا اهم الاحداث اللي كاينين فيه واللي خصنا ضروري نعرفوا، حيت غادي ينفعونا ان شاء الله في الفهم ديال الروايه. قبل ما نبدا الريزومي كنتمنى ان كل شيء يدعي مع الاب ديالي بالرحمه والمغفره ومع جميع الاباء ديال المسلمين. ونبداو على بركه الله الريزومي ديال لو شابيتر 5. Les enfants jouissent d'une demi-journée de repos. Il reste 15 jours pour عاشوراء. يعني التلاميذ ديال المسيد لي زيليف ديال ليكول كورانيك غيستافدوا من نصف يوم ديال الراحه، حيت باقا 15 يوم ديال عاشوراء. يعني غيبداو داك لي بريباراتيف، يعني غيبداو يقادوا في المسيد، يجيروا ويحكوا الارض، يعني بزاف ديال الحوايج غادي يديروها بالمناسبه ديال هاد عاشوراء. دو روتور دو مسيد لو ناراتور تروف سا مير ابسونت. مني سيدي محمد رجع من المسيد لقى الام ديالو ما كايناش. فين مشات؟ كانت جات عندها لاله عيشه ومشات هي وياها، حيت كيف شرحت لكم في لو شابيتر اللي قبل ان لاله عيشه الزوج ديالها مولاي العربي عنده بزاف ديال المشاكل مع لاسوسي ديالو عبد القادر اللي كلاه في الرزق ديالو وكذب عليه، قال ليه بالله عاطيه يعني الفلوس باش دخل معاه شريك في داك لاتولي اللي كيصيبوا فيه لي بابوش كيصيبوا فيه البلاغي. يعني مولاي العربي مني مشى هو وهذا عبد القادر قدام الباشا حكم الصالح ديال عبد القادر، حيت مولاي العربي ما عنده حتى شي دليل بلا مسلفو 80 ريال، وما عنده حتى شي دليل اخر كيدل على انه ما عطاهش الفلوس باش دخل معاه شريك في هاد لاتولي. يعني مولاي العربي خرج كما كنقولوا خاوي الوفاض، يعني ولاو بزاف ديال المشاكل. لاله عائشه قررت انها دير واحد الحاجه على قبل الزوج ديالها. لاله عائشه فون سون موبيلي ايسي بيجو بوغ ايدي سون ماري اللي هو مولاي العربي. لاله عائشه باعت الفراش ديالها وباعت المجوهرات ديالها باش تعاون الزوج ديالها مولاي العربي في هذه المحنه هذه. اشنو بالضبط مولاي العربي باغي يدير بهاد الفلوس ديال هادشي هذا اللي باعت لاله عائشه؟ Laila Aïcha a tout vendu pour que son mari achète du matériel et assurer les premiers frais d'installation de son nouvel atelier. يعني مولاي العربي غادي يمشي يحل اتولي جديد بعيد على داك عبد القادر، غيولي هو بوحدو اللي فيه. ولاله عائشه باعت الذهب ديالها والفراش ديالها باش تعطيه الفلوس باش يبدا، يعني الفلوس باش انه يمشي يشري الماتيريال باش يخدم، والفلوس باش انه يعني يكري داك لاتولي باش ما يبقاش زعما يعني جالس بلا خدمه. Des cris et des hurlements annoncent la mort de Sidi Mohamed Ben Taher, le coiffeur du quartier. يعني واحد الصراخ ولا واحد شويه ديال الغوت وديال الضجيج والصداع، هادشي هذا كامل يعني مني مشاو عرفوا بان داك سيدي محمد بن طاهر لو كوافور داك الحلاق ديال الدرب مات. Il était malade depuis 2 mois. يعني كان مريض هادي شهرين، يعني ماشي تفاجئوا به بين ليله وضحاها مات، ما هو مريض هادي شهرين. وفي واحد النهار وبالضبط في لو شابيتر 5 ديالنا توفى هاد سيدي محمد بن طاهر. هاد حاجه قبل ما ننسى، مني مشاو العيالات يواسيو الزوجه ديال هاد سيدي محمد بن طاهر يعني زينب بنت رحمه، يعني كتحاول انها تبكي باش دير بحال الناس كاملين، يعني كدير واحد لي فور خيالي باش انها تبكي. ملي شافها سيدي محمد يعني قصر عليها المسافه، عطاها واحد البونيه النيف وهي تبكي نيشان وبقات كتغوت، وسيدي محمد هرب وخلاها. Après les ablutions rituelles, Sidi Mohamed rêve de l'enterrement du coiffeur. من بعد ما غسلوا هاد سيدي محمد بن طاهر، لو ناراتور ديالنا بدا كيحلم وكيتخيل في l'enterrement du coiffeur، في الدفن ديال هاد لو coiffeur. سيدي محمد éclate en sanglots pour un long moment. Il ne veut pas manger. Il pense qu'il va mourir et laisser sa mère seule. سيدي محمد يعني ركز بزاف مع الموت ديال سيدي محمد بن طاهر، وبقى كيتخيل كيفاش كيكون الدفن وكيفاش الناس هادو ملي كيموتوا شنو كيوقع، يعني وعلاش مثلا واحد كيموت ما كيمشيوش معاه الناس بزاف في الجنازه وواحد اخر كيمشيو معاه الناس. يعني ركز بزاف وبقى كيبكي وما بقاش باغي ياكل، ولا كيفكر انه يقدر يموت ويخلي الام ديالو بوحدها. وهذا الشيء هذا كامل تخلط على سيدي محمد، وحنا عارفين انه عنده سونتي فراجيل، يعني الصحه ديالو
على قد الحال اش وقع؟ il tombe malade، تاني مرض وجاتو سخانه لا فييفغ. اذا ما غاديش يمشي للمسيد، سيدي محمد مرض ما بقاش مشى للمسيد. لاله زبيده طون ا سون فيس اون شينيت دو كويفر، لاله زبيده عطات للولد ديالها سيدي محمد واحد السلسله ديال النحاس. سيدي محمد سي ديسبوتي افيك زينب، سيدي محمد ضارب هو وزينب اللي هي بنت رحمه واللي ساكنين في الطابق الاول. علاش ضاربوا؟ كار سون شال ويا فولي سا شانيت، حيت داك المش ديال زينب خاون لسيدي محمد ديك السلسله ديالو. اشنو وقع بالضبط؟ سيدي محمد ديسيد دو بارطاجي سون اونيفير افيك لو شا دو زينب، سيدي محمد جات حدا ديك القطه ديال زينب وقرر انه يتقاسم مع داك القط، مع داك المش، قرر انه يتقاسم مع داك العالم ديالو. après avoir ronronné tout contre lui، يعني سيدي محمد كان بارك كيلعب بداكشي ديالو، واحد شويه ويقرر انه يبارطاجي، يعني يتقاسم مع داك المش ديال زينب من بعد ما جا حداه وبقى يدير داك الصوت ديالو. سيدي محمد قرر انه يتقاسم ويعيش داك العالم ديالو مع داك المش. il lui fait de la chaînette un collier، ودار ليه هذيك السلسله هذيك ديال النحاس، دارها المش في العنق ديالو. لو شا ايسي دو لاغاشي، داك المش بحاول انه يحيد ديك السلسله اللي دار ليه سيدي محمد حيت ما حملهاش. اي il se met en colère، ومني ما بغاتش تحيد ليه هذاك القط يعني تعصب. بوي il part en flèche، من بعد هو يهرب، يعني هربه وحده يعني ورك. Le narrateur croit que c'est Zeynep qui a chargé le chat pour lui voler le bijou. سيدي محمد مني شاف ان المش هرب ليه بديك السلسله ديالو، قال راه زينب هي اللي محرشاه باش يخول ليه هاد المجوهرات ديالو. داكشي علاش ضارب معاها، وضاربوا الضريبه نيت، يعني العنف ما كاين غير الضريب والقميش والنتيف والعضال. المهم ضارب هو وزينب الضريبه اللي هي خايبه. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا اهم الاحداث اللي كاينين في هذا لو شابيتر 5. داكشي اللي كندير انا بين قوسين هو لي ديتاي ديال هاد الغيزومي هادي، يعني ما بغيتش نبقى نعطيكم غير عوارض، مي كل عارضه كنحاول نخرج منها الاحداث اللي خاصكم تعرفوا. مي نتوما تقدروا تكتبوا فقط غير هادشي هذا، داكشي اللي بين قوسين تعرفوه، مي ما تكتبوش الا بغيتوا. كنتمنى انكم تكونوا غاديين في البريباراسيون مزيان، حيت ما بقاش بزاف الفروض الصفيه. الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله، والى معلومه جديده. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.